جزائرية راحت عند الجمهور المغربي، كانوا يحتفلوا. المهم مشات عندهم باش تشوف ردة الفعل ديالهم، ملي عاد تقول لهم انا جزائرية معكم. المهم كانت ردة الفعل كما كتشوفوا، شوفوا الخوت، والله خاوه خاوه. المهم كاين يعني اشخاص من المغرب واشخاص من الجزائر وبعض يعني الذباب الالكتروني وبعض القنوات يعني المدفوعه المرشيه من النظام. شوف اخوت، والله ما كيمثلوناش هذا الشيء. شوف، انا كمغربي ما كاين غير الاحترام والتقدير للشعب الجزائري، فهمتي؟ وكاين بزاف ديال les Algériens عاود نفس الشيء مع المغاربه. خلينا نكونوا عكس الذباب الالكتروني. كاين بزاف ديال الناس كينشروا فقط الفضائح ولا فقط يعني الاشياء، يعني التشاحنات اللي بين البلاد. خلينا ننشروا يعني واحد الايجابيات، ما نكونوش يعني كيما نعطيو الترياق لهذا السم. يعني كاين السم ديال السوشيال ميديا هكذا، حنا نحاولوا نكونوا ترياق، يعني حنا ننشروا فيديوهات ديال الحب، ديال التلاؤم، ديال السعادة والفرح مع بعض. المهم اخوت، خوا.